السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله ما شاء الله سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله ما شاء الله. والله ما شاء الله. الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. ما شاء الله أحسنت وزينت ما شاء الله. الملك القدوس السلام يا سلام ما شاء الله. المؤمن المهيمن الله يفتح عليك ما شاء الله. العزيز الله ما شاء الله المتكبر شاباش يا الله. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. الله سبحان الله سبحان الملك القدوس. سبحان الله عما يشركون.
سبحان الله سبحان الله يا رب سبحانك يا رب. الله الله هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. سبحان الله ما شاء الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.